السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا اول فيديو لينا من بعد ما دوزنا رمضان والعيد وبعض الايام في المدينه. رجعنا القطيع، رجعنا الدجاج ديالنا للمزرعه. نبداو ان شاء الله بداية جديده، نزيدو نكبرو القطيع. عندنا قطيع مازال صغير، مازال ما وصلش حتى الانتاج، مازال العدد ديالهم صغير. المهم بغيت نبدا معكم الفيديو من هاد الاجواء ديال الطبيعه، من هاد الاجواء ديال الجو ديال الشتاء. الحمد لله على هاد النعم، العام تبارك الله زوين. المهم الاخوان، هذا غير فيديو قصير باش نشرح لكم شنو التوجه، شنو الخطه، شنو الاشياء اللي جاية ان شاء الله. ما تبخلوش علينا من الملاحظات ديالكم، بالتعاليق ديالكم، بافكار اللي بانت له شي حاجة، اللي بان ليه غلطنا في شي حاجة ينصحنا. نتمنوا الاخوان الخير للجميع وتحياتي لكم. نخليكم مع بعض الصور وبعض المقاطع ديال القطيع ديالنا بعد ما جبناه للباديه، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتحياتي لكم.